تعالى هنا، تعالى خد من الطش تصطاد دلوقتي. هتروح تصطاد فين؟ طب انت عارف هتصطاد الصنارة باكشن ايه؟ تعالى هنا، تعالى خد من الطش تصطاد دلوقتي. هتروح تصطاد فين؟ طب انت عارف هتصطاد الصنارة باكشن ايه؟ يعني ايه؟ يعني الباور بتاعها ايه؟ باور واكشن. يا عم النبي عربي، كلمني عربي. هقول لك حاضر. يعني القوه بتاعتها ايه؟ عايزها فاست ولا ميديوم ولا سلو ولا اكسترا فاست؟ الله، ده كلام كبير يا عم الحاج. هقول لك يا باشا، لو الفيديو ده طول هعمله على اجزاء كتير، عشان الفيديو ده اكيد هيطول. وخش معايا كده واستهدى بالله واعمل لي كوبايه قهوه وركز بقى في الكلمتين دول كويس جدا. عندنا قصبة الصيد بتتقسم لثلاث أجزاء. الجزء الأول والجزء الثاني والجزء الثالث. عندنا باور القصبة أو الأكشن بتاع القصبة بيتقسم لثلاث أنواع أو أربع أنواع. النوع الأول الفاست، أنا هطلع لكم الصورة ليهم. النوع الأول الفاست، ميديوم، سلو، اكسترا فاست اكشن، ميديوم اكشن، سلو اكشن، اكسترا فاست اكشن. يا عم النبي عربي، يقول لي عربي. طيب هقول لك حاضر. قويه جدا وسريعه جدا، متوسطه القوه، ردة السمكه عليها بطيئه شويه، بطيئه خالص، وسريعه جدا. تمام، حلو كده. يعني ايه؟ مش فاهم. يعني ما بين الجبر والرقع. يعني ايه يا عم المصطلحات دي؟ هقول لك يا باشا، الجبر والرقع يعني يا اما متينه يا اما قويه، بالمعنى البلدي والشعبي بتاعنا. جبر ورقع، وركز في الكلمتين دول عشان ما تروح محل الصيد تبقى عارفهم. عايز صناره جبره وعايز صناره رقعه. صناره جبره يعني صناره ناشفه وعصيه وقويه. زي ايه؟ هقول لك زي دي كده، بتردش على السمكه بسرعه. فاكر لما قلت لك الصناره عندنا بتتقسم ثلاث اجزاء؟ فاكر. يعني الجزء الاولاني لو جبره او سلو اكشن، يعني الجزء الاولاني التلت الاولاني ده هو اللي ناشف، ما بيتملش معايا التلتين الاخرانيين دول. تمام، من اول مسكه المكنه ما بتملش لغايه فوق، ما بتملش. هو الجزء هو اللبلوب ده اسمه لبلوب، عشان تبقى عارف ده اسمه ايه؟ لبلوب. اللبلوب الاولاني، الجزء الاولاني ده هو بس اللي بيميل معايا. تمام، الجزء الاولاني هو اللي بيميل معايا. طيب لو ميديوم اكشن، هقول لحضرتك لو ميديوم اكشن يا فندم، يعني الجزئين الاولانيين دول هما اللي بيميلوا معايا. بتبقى عامله كده. تمام، الجزئين الاولانيين هما اللي بيميلوا معايا. طيب لو سلو اكشن، انا اسف، لو فاست اكشن، هقول لحضرتك يا فندم يعني الثلاث اجزاء الاولانيه هما اللي بيميلوا معايا. الثلاث اجزاء الاولانيه لحد مسكه البوصه هما اللي بيميلوا معايا زي كده. وده البلاستيك. تمام، شفتوا البلاستيك؟ ده البلاستيك. الثلاث اجزاء الاولانيين هما اللي بيميلوا معايا. يعني ايه؟ يعني اختارها ازاي؟ طيب يعني بالصناره الصغننه دي كده. هقول لحضرتك يا فندم، عندنا ده الجزء الاولاني، لو الصناره لقيتها كده بتبقى عامله كده بالظبط، تبقى ايه؟ تبقى سلو اكشن، يعني جبره. طيب لو لقيتها كده تبقى ميديوم اكشن. طيب لو لقيتها كده، الثلاث اجزاء دول هما اللي بيميلوا معايا. يعني ايه؟ يعني اكسترا فاست اكشن. طيب والفاست اكشن يعني ايه؟ يعني من اول هنا الجزء ده كده لغايه اللابلوب بيميل معاك كله. طب كده يا عم انا حلو قوي، هروح اصطاد بقى، هروح اجيب اشتري الصناره. هقول لك تعالى يا حبيبي، تعالى
تعالى لسه واستهدى بالله شويه. هتقول لي يا باشا انا اصطاد ايه؟ طب اجيب ايه؟ هقول لحضرتك يا فندم انت حددت مكان الصيد بتاعك، حددت هتصطاد فين. هو لازم احدد؟ اه يا باشا لازم تحدد طبعا. تعالى اقعد كده واستهدى بالله. حدد مكانك يعني ايه؟ يعني انا هصطاد من على مركب، ولا هصطاد شط، ولا هصطاد على النيل، ولا هصطاد على كوبري، ولا هشمط السمكة، ولا هصطاد ايه بالظبط؟ ايه طريقة الصيد بتاعتك؟ ولا هصطاد صيد رياضي يعني كاست او جيكينج او جو جيكينج؟ هتصطاد ايه بالظبط؟ ولا هتصطاد النوع التالت؟ النوع التالت يعني ايه؟ دي انواع كتير قوي، انا مش فاهم حاجه. هقول لحضرتك فهمني يا فندم. النوع التالت يعني كاستنج او سيرف كاست او شو جيكينج. الله، ايه المصطلحات دي يا عم الحاج؟ فهمني. هقول لحضرتك يا فندم، لو انت هتركب المركب وتصطاد تسقيط، يعني هتنزل الخيط اللي احنا اتكلمنا عنه الحلقه اللي فاتت. لو ما شفتهاش يا باشا اقفل الفيديو ده وانزل شوف الحلقتين اللي فاتوا، كانوا على الصناره والخيط، وتعالى كمل عشان هما كلهم سلسله واحده. الخيط بسقط، يعني الخيط بينزل من، انا واقف من على المركب الخيط بينزل تحتيه على طول وبطلع السمكه، ده اسمه تسقيط. بعمل سلسله كده وطعم والسمكه دي تيجي تاكل وبشك، ده اسمه تسقيط من على مركب. طب ايه النوع التاني؟ النوع التاني يا باشا لو انت بتعمل صيد رياضي يعني جيكينج، او بتستخدم الموبايلات. جيكينج يعني ايه؟ يعني بنزل بطعم صناعي برضه زي التسقيط، بالطعم العادي بنزل تحت القاع واطلع بسرعه. بنزل تحت القاع واطلع بسرعه بحاجه شبه السمكه كده، بس معموله من حديد او من خشب. تمام. هتقول لي حلو، هقول لك لا مش حلو، تعالى لسه. هصطاد من على شط. انا هصطاد من على شط، هقول لك ازاي هتختار ازاي، مش عارف. هقول لك يا باشا ادام هتصطاد من على شط لازم الكوع بتاع الصناره يكون طويل زي دي كده. لو انا هصطاد من على شط بحداف احدف، يعني كوع الصناره المكنه تبقى هنا، ودي الجزء ده اسمه الكوع ده كده بيبقى طويل. ليه؟ عشان اعرف احدف بزاويه 45. تمام. شايف دي اسمها كوع الصناره، ده اسمه كوع الصناره. الجزء ده المكنه تبقى هنا، تبقى زي دي كده، المكنه تبقى كده، وده الكوع. دي كده لو انا هصطاد من على شط بحر دي ما تنفعش. شايف الكوع ده؟ ثبت الصوره كده وشوفه. الكوع ده كده ما ينفعش. ليه؟ لو انا هصطاد مش هعرف احدف بيه، او حدفتي مش هتبقى حلوه. لكن بص كده، بص الكوع فين والمكنه فين، كده اعرف احدف. تمام. هتقول لي تمام، يعني كل ما طول الكوع يبقى طويل اعرف احدف بيه. اقول لك تمام كده، كل ما يكون الكوع يبقى طويل اعرف احدف بيه. طيب انا شايف عندك كوع تاني في وسط كده حلو خفيف كاربون، ممكن اصطاد بيه على فله يعني سفينه صغننه كده بنزلها على الطعم، بصطاد منها على النيل. تمام. او حداف من على النيل للنيل برضه زي دي كده. تمام. يبقى اختار الكوع هنا طويل او قصير على حسب مهامي او هسقط. طيب لو انا هستخدم الصيد الرياضي اللي انت قلت عليه في الاول، عايز ايه؟ طيب انا هستخدم صيد رياضي يعني عايز كوع اعرف احطه ما بين باطي هنا كده والمكنه بتبقى كده واشتغل. لو انا عايز استخدم الجيجنج اللي لسه قايله من شويه كده. تمام.
طيب يعني كده انا عرفت الباور وعرفت المواد وعرفت اختارها ازاي. اروح اصطاد بقى، هقول لك تعالى يا صاحبي، انت عايز تصطاد؟ هتقول لي اه. وانت فهمت كويس؟ هتقول لي اه. هقول لك يلا يا باشا اتفضل روح اصطاد، بس بشرط. هتقول لي شرط؟ شرط ايه؟ هقول لك اختار كويس عشان ما تدفعش كتير وتتدبس. تمام؟ تمام. الفيديو عجبك؟ عجبني. حلو. وكفاءة وحبيبي. انزل يا باشا اعمل لايك وشير وسبسكرايب وفعل زر الجرس عشان يوصلك كل جديد، عشان الجاي احسن ان شاء الله. وما تنساش الصيد مش مجرد هواية، الصيد اصل الحكاية. والسلام عليكم ورحمة الله.